هذا رزق. كويس ممتاز. رزق الناس كلهم رجال. الحمد لله شكرا لله. ممكن اصور؟ يا الله، وأنت رب هذه الحياة ومقدرها ومسيرها، وكل شيء عندك في كتاب سبق وجودنا فيه. نسألك في كل أمر أن تضيء لنا الطرقات بنورك الذي يبدد الظلمات، وأن تختار لنا ولا تخيرنا، فخيرتك الحكيمة هي Kalbimi dindir, kalpte yani dilde bilmiş. Kalbimde sen, ey güzel Allah, Subhanallah, elhamdülillah.